احنا في فصل الشتاء ومحتاجين حاجة تغسل لنا الرئتين بتوعنا وترفع لنا المناعة، فما لقيناش احسن من الشمر اللي نعمل بيه المشروب ده. هناخده مرة في اليوم باستخدام الشمر. هيغسل لنا صدرنا وهيطرد البلغم وهيوقف الكحة في الفور وهيرفع المناعة ويعالج مشاكل الحساسية وضيق التنفس. ازاي ده؟ الشمر بس الشمر هيتضاف عليه 3 مكونات تانيين اهمت. عشان نعمل المشروب دوت وناخده يوميا هيغسل لنا صدرنا من اول كوبايه تشربيها. تعالوا بينا نشوف ازاي الشمر يعمل ده كله. هنقول المكونات اللي معانا ونقول ايه وظيفتها للجهاز التنفسي وازاي نستخدم الوصفه وناخدها لمده قد ايه. المكونات اللي معانا اول واحد هو الكمون. شوفوا شكله عشان لو انتوا جايين تشتروه تعرفوا شكله. ده الكمون الحب، كل اللي احنا نعوزه حبوب. دي الحبه السوداء او حبه البركه. التانيين بقى اللي في اكياس معانا كراوية. بصوا شكلها، نقرب جامد اهو. تمام، دي شكلها، انما ده الكمون. شكلهم قريبين اوي من بعض، حتى انا كاتبه عليها عشان ما انساهاش. بس هنا في ده الشمر، ده اسمه شمر. تمام، يبقى كده عرفتوا ال4 مكونات معانا. معانا دلوقتي 4 مكونات احلى من بعض في علاج الكحة وطرد البلغم وتنظيف الصدر من السموم بتاعة الدخان ومن أي مشاكل بتصاحبها. يبقى أول حاجة نشوف ايه أهمية كل واحد للصدر، وبعد كده هنعمل وصفة مع بعض. أمال ايه الحاجات اللي محطوطة ده عسل أبيض هنحلي بيه، ودي فيتامين سي اللي هو الليمون هنضيفهم بيحلوا بيقووا الوصفة. طيب، أول حاجة معانا الكمون، صح؟ الكمون اللي معانا هو كمون حصى. الكمون ليه وظيفة ان هو بيغسل لك الرئتين، بمعنى انك لو انت مسكت الرئتين بتوعك وغسلتيهم بره، هو الكمون بيعمل كده وهم موجودين جوه. ازاي؟ الكمون ليه دور فعال في عملية غسل وإزالة البلغم من على الصدر. وحتى لو انت كنت بتدخن ولسه عندك بلغم وعندك مشاكل على الصدر كتير قوي بيجيلك حساسية، فالكمون لوحده اصلا، على فكرة الكمون ده لو استخدمتوه لوحده هيعالج لكم البلغم بطريقة مباشرة وبيعالج حساسية الصدر. طيب نخش على تاني حاجة معانا، وهي الكراوية. الكراوية دي لو ما استخدمتوهاش لازم تستخدموها على فكرة في مرة في حياتكم مثلا للصدر. ايه اهمية الكراوية؟ الكراوية دي بتحتوي على معادن مهمة جدا جدا وعناصر غذائية. مش ممكن تلاقوا في الكراوية دي حاجات كتير زي النحاس، البوتاسيوم، الحديد، الكالسيوم، السيلينيوم رافع مناعة، والمغنيسيوم والمنجنيز والزنك. الزنك دلوقتي كل الناس بياخدوه لعلاج كورونا والحاجات دي عشان الزنك رافع مناعة، فما هو اصلا موجود في الكراوية. وفي عناصر مهمة جدا جدا. الكراوية هتغسل لك صدرك وتعالج لك الحساسية. ولو حضرتك بيجيلك نوبات كده من ضيق التنفس ما بتعرفش تاخد نفسك كتير، هي برضو مع كتر زيادة وإفراز البلغم من على صدرك هتحس ان صدرك بقى واسع ونفسك بقى احسن من الاول بكتير. تمام. هل تقتصر دور الكراوية بس على علاج الصدر، ان هو تغسل لي صدري وبس؟ لا، بتخش في حاجات تانية كتير، زي مثلا بتعالج لك إمساك وإسهال. بتعالج المشاكل دي جدا، وبتعالج لو بيجيلك انتفاخات كتير. حتى تلاحظوا الأطفال، الدكتور الأطفال يقول للأم لو ابنك بطنه بتنفخ كتير وبيجيله انتفاخات شربيه كراوية. الكراوية واليانسون حاجات حلوة قوي لنفخ البطن والغذاء، وبتقلل الوزن ومهمة جدا برضو لصحة القلب، وبتقلل من آلام الدورة الشهرية وحاجات كتير. دي الكراوية، معلومات بس بسيطة تعرفوها لنفسكم يعني. طب نخش بعد كده في الشمر. هل الشمر مفيد لمريض الجهاز التنفسي؟ الشمر ليه فوائد كتير جدا جدا. زيت الشمر اصلا بيحتوي على مواد وهرمونات قوية بتغسل لكم صدركم، ومهم اكتر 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 في علاج الحساسية. تمام. والشمر فيه فيتامين جيم. فيتامين جيم ده بيدي كولاجين للبشرة. الشمر بيعالج الصدر وبيستخدموه على فكرة في دول معينة كده بيعالجوا فيه، آه، وبيستخدموا أوراقه بيعالجوا بيها حساسية الصدر والمشاكل اللي بتيجي من البلغم والكحة الحادة. يبقى ده كله في الايه، في الشمر. الشمر ليس دوره هنا فقط. الشمر بيعالج، بيخلصك من التشنجات. الشمر مهم لصحة الجهاز الهضمي،
بيساعد على التخلص من إمساك مزمن، للوزن الزايد برضو، لصحة القلب، بيقلل الكوليسترول الضار في الدم. ده كله فين؟ في الشمر. فالشمر مهم جدا ورافع مناعة. من الآخر الوصفة دي أصلا هترفع لك مناعة وتزود لك قوتك انك تتحملي اي عدوى على الجهاز التنفسي، وتشلك الكحة والبلغم. طيب اخر حاجة معانا الايه؟ حبة البركة او الحبة السوداء، حسب بقى المنطقة اللي بيسموه فيها. حبة البركة او حبة الحبة السوداء مهمة في غسل الصدر من مشاكل البلغم وغيره. كده خلصنا. باختصار يعني فوائد كل حاجة فيها، لان عمرك ما تاخد حاجة لما تكون عارف هي بتعمل ايه. طب نيجي للطريقة ازاي نعمله. اول حاجه هنحتاج معلقه، هي المقادير واحده، معلقه من كل نوع. ونعمل ايه؟ معلقه من كل نوع، وهنجيب حاجه نغلي فيها. بصوا اهو، معلقه من كل نوع، من كل صنف كده، تاخدوا نفس المقدار. هناخد برضو شمر وكراوي، نغسلهم غسله حلوه بقى، ونحطهم بقى على النار لمدة من 10 دقايق، ربع ساعة، تلت ساعة، أكتر حاجة نص ساعة. يبقى تسيبهم على النار قد ايه؟ تقريبا نص ساعة. آخر حاجة الكراوية نحطها. يبقى معانا الأربع مكونات اهو. حبة البركة، كراوية، كمون، شمر. ندخلهم كلهم مع بعض كده، ونبدأ بقى نحطهم على النار لمدة تلت ساعة أو نص ساعة، ونيجي نوريكم اللون بتاعهم بقى عامل ازاي والدنيا اتغيرت ازاي. بعد ما تغلوهم الأربع مكونات وتصفوهم، هيطلع معاكم المشروب ده. المشروب ده ناتج ان احنا سخنا الاربع مكونات على النار لمدة تلت ساعة، نص ساعة، ونبدأ بقى نستخدمهم. هنستخدمهم ازاي؟ اول حاجة برضو ما ننساش لما تتحط على النار، نجيب بقى ايه؟ ننزله من على النار، نجيب بقى ليمون كده ونعصر كده، نحط فيتامين سي، نحط مثلا ايه العسل الابيض، بس تتأكدي ان العسل الابيض خام، عشان اهم حاجة يكون عسل ابيض خام. اهو. ما تكتريش عسل ابيض قوي عشان المكونات اللي معانا. العسل الابيض يا جماعه في الوصفه دي مهم جدا لرفع المناعه، وبيدخل برضو في، على فكره، للصدر. في ناس بياخدوه للصدر كده، برضو على الريق بياخدوا معلقه عسل عشان تنضف لهم صدرهم وتغسلهم من كل الكحه والبلغم وغيره. هي مهدئ اصلا، يعتبر العسل الابيض مهدئ شويه. طيب بعد كده نعمل ايه؟ ناخد الوصفه دي ازاي. الكوبايه دي بتشرب مرة واحدة في اليوم. عايزة تشربيها على الريق اشربيها، عايزة تشربيها في أي وقت تاني اشربيها. بس طب الأحسن، ما احنا بنشوف الأحسن. الأحسن إنك تشربيها على الصبح مثلا بعد وجبة الفطار، فهتلاقيها مفيدة جدا جدا ومقوية للجهاز المناعي، ومهدية للكحة. لو عندك كحة أصلا بقالها مثلا 3 أسابيع وما بتعملش معاكي أي نتيجة، الأدوية كلها وخدتي كل الأدوية الكحة وما فيش من نتيجة، لا إن شاء الله هتجيب نتيجة، بس بشرط انك تصبري شوية على الوصفة وتجربيها كل يوم. عايزة تشربي كوبايتين مفيش مشكلة وهتجيب نتيجة برضو. كده الوصفة وكده الحمد لله تمام. نصايح بس عامة، اي حد عنده كحة بقاله فترة، اهم حاجة يشوف السبب، لان اسباب الكحة كتير. هل حضرتك بتعاني من مشاكل حساسية؟ هي الوصفة حلوة برضو للي عندهم حساسية. هل حضرتك عندك او حضرتك عندك كحة ببلغم؟ تشوفي لون البلغم ايه، ممكن تكون نازلة شعابية بكتيرية، اللون الأخضر مثلا بيدل إن هي بكتيريا. فأنت أصلا الوصفة دي برضو رافع مناعة ومضاد للجراثيم والبكتيريا، فهي من الآخر وصفة حلوة. طب اللي عنده أي أضرار من الوصفة دي وخد حبة، مثلا حبة البركة في مرة عملت له مشاكل، خد شمر لوحده عمل له مشاكل، لا يوقف وما ياخدش وما يزودش، لأن ما نزيدش في الغلط يعني. الكراوية بشكل عام مهدئ حتى للجهاز الجهاز العصبي، فحلوة جدا وإن شاء الله هتفكوا. فانا بشكركم جدا جدا على انكم اصلا معانا في القناه وبتدعمونا وبتشاروا فيديوهاتنا وبتعرفوا اصحابكم واخواتكم واهلكم الوصفات الحلوه ديت اللي بتفيدهم في حياتهم وترفع لهم مناعتهم في فصل الشتاء، خصوصا احنا في وقت محتاجين بجد يا جماعه حاجه تنظف صدرنا وترفع لنا مناعتنا. شكرا جدا جدا ليكم. اتمنى لكم كل الشفاء، واتمنى لكم انكم تكونوا على طول بخير وبسلام وبدون امراض.